بعجقة السيارات الجديدة لانا تشتري سيارة أحلامها. بعد ما بيسان أهدت أخوها سيارة بشغلة 50,000 دولار بس، وبعد ما سارة أهدت زوجها سيارة ب256,000 دولار بس، لانا محمد ما لقت مين يهديها، قام هدت حالها سيارة سعرها بين 47,000 وال71,000 دولار بس، يعني سعرها حسب نظافة السيارة. بس والله باينة السيارة خلنج يا سيدي. إن شاء الله ألف مبروك، تتهني للنوش، بسم الله ما شاء الله. بعمر ال20 قدرت تجيب سيارة خاصة فيني، فلوسي بتعبي وأكيد مساعدة أهلي، فمبسوطة كثير كثير، وإن شاء الله يا رب مو أول شيء ولا آخر شيء بجيبه. وبما إنه ختام هاي السنة حابة يكون شيء حلو، فرح يكون ختامها إني جبت سيارة أحلام. وطبعا شفنا أجواء عائلة الكارديشيان من SHEIN. وين ليليان ما شفناها؟ في إنا بالموضوع. هلا تفاجأت هلا. ومبروك مبروك يا حياة قلبي. هلا أي حدا بيشوفني بالشارع يا جماعة لحد يدعمني، هي أنا.